السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا، راح نشرح لكم على تركيب هذا الأوتي أبو الدبة، أو البعض يصيحوله أبو المغذي. نفتح الغطاء، طبعا تجي سوندة وياه ملحقاته كاملة. تمام، نجي على هذا الكاك، راح نفتحه من هذه الثقب اللي بالأسفل، دخلناها ونضربها من فوق. ضبها شوية بقوة بسيطة، ضبيناها. تمام، نجيب هذه اللي نريد نشكلها، فراح نشكلها بهذه، هذا يكون مكانه هنا، هذا تعليق مال التعليق. هالصورة، هذا الغطاء مالته. نجي على هذه الصوندة تشكل هنا، هاي نتركها سلسلة، دخلناها بهالصورة. هذا طرف، الطرف الثاني قبل لا ندخل بالطرف الثاني خليه هذا ال spring نزل على هذا ونخليه بالاوتي. هسه بهذه الصورة، هذا شنو الفايدة مالته؟ حتى لا تتكسر عند الصوندة. من اريد خليه شوية مرتفع. بهالصورة طريقة تركيب مالت الاوتي. هذا التشغيل مالته عندنا، هذا منه اوتوماتيك، ايش ما ادوس بيه ايش ما راح يعطيني بخار. تشغيل والاطفاء منه، وهذا منه مالت درجة الحرارة، اقدر اعليه واقدر انقص.